عالسلامة ومرحبا بكم. رجعنا كالعادة وباش نحكيو اليوم باش نقدموا الماتش متاع النهائي اللي باش يدور غدوة ان شاء الله بين الترجي الرياضي التونسي والاتحاد المونستيري، اللي نجموا نقولوا هما احسن زوز جمعيات في البطولة هذه المسمية ببطولة الكورونا والعام الاكسبسيونيل اللي قاعدة تعيش فيه تونس. على كل حال قبل كل شيء نحب نعتذر. علاش باش نعتذر؟ على خاطر ما عملتش فيديو بعد الماتش متاع النصف النهائي، الماتش الكبير اللي دار بين الترجي الرياضي التونسي وهلال الشابة، واللي الترجي بخبرته عرف يخرج به من الشوط الاول بنتيجه 2-0 وتعلم من درس الماتش بتاع القلعه وعمل معناها ماتش ممتاز. ما نجمش الحق نعمل فيديو باش ما نكون صريحه معاكم، راني خاطر ما نجمش نتفرج في الماتش اون ديريكت، قعدت تبع فيه بالانترنت، جاتني ظروف خاطر وقتها ما نجمش نتفرج فيه، وبحكم ما تفرجتش فيه حتى من بعد كيف عودت ولا تفرجت في ملخص ما مش باش تعطي حاجه شو مش تعطي حاجه هكا رياكسيون بالوقت وانت عارف ديجا ريزلتا وكل شيء، دونك ما عملتش الفيديو هذيك وخيرت انه نعمل فيديو قبل النهائي ونرجعوا للريتم تاع الفيديوهات نتاعنا. نتصور راكم ما فهمتوني. على كل حال الماتش هذا باش يكون كبير بين الترجي الرياضي التونسي صاحب الخبره الكبيره وصاحب الالقاب وثقافه الالقاب، وبين الاتحاد الرياضي المونستيري نجموا نعاونوه في طريقه كونه الخبره مقابل الطموح. دونك لهنا باش يكون ماتش كبير برشا على ارضيه مستير في استاد المستير. الماتش باش يكون نهار الاحد 6 متاع العشيه نورمالمون. دونك باش نحكيو على الماتش هذا كي من برشا زوايا. اقعدوا معنا باش تتابعوا الفيديو هذا كيف العاده مع بعض. رجعنا دونك وكيف ما قلنا الماتش هذا باش يجمع الترجي بالمستير. المستير اللي هي تلعب ثاني مره في تاريخ نهائي كاس تونس، كانت خسرت المره الاولى، دونك باش تطمح المره هذه انه تهز الكاس هذه، سورتو انه هي تلعب على ارضيه ميدانها وقدام شكون؟ قدام الترجي الرياضي التونسي، اللي اي جمعيه تلعب قدام الترجي بطبيعتها يكون عندها موتيفاسيون باش تربح، خاطر الترجي تمثل تحب ولا تكره احسن جمعيه في تونس واحسن من احسن جمعيات، باش ما نقولوش احسن جمعيه في الافريق، حتى امور كل شيء معناها بالماريس اسامي قوه جمعيه اللي تحب انت قوه اداره. دونك ديما اي جمعيه تلعب راي كونتر الترجي التونسي راي تعطي ال 200 و 300% باش تنجم تكور ماتشوها والناس تقيم الاداء نتاعها. دونك هذا باش يكون حافز كبير للاتحاد الرياضي المونستيري مقابل الترجي الرياضي التونسي. رانا بطبيعتنا نحن متحافزين. علاش متحافزين؟ خاطر الترجي خرجنا من رابطه الابطال الاخرانيه اللي كنا نجموا نوصلوا فيها، وقعدت قدامنا البطوله والسوبر والكاس. البطوله والسوبر كوب كونتر صفاقسي تهز بطريقه صعيبه في السوبر كوب، مازال الكوب اللي هو مطمع الترجيين اللي باش نوليو بهذيك هزينا تريبلي بحول الله وان شاء الله. دونك لانيك باش نحكيو راهو ماتش مش باش يكون سهل الجمله. علاش مش باش يكون سهل؟ خاطر الاتحاد المونستيري لطالما كانت السنه بالذات عقبه كبيره في طريق الجمعيات الكل اللي يمشي كوريلا في مستير ولا حتى البرا من مستير. شوفوا ديجا في الديمي فينال كيفاش تقدر تخرج النجم الرياضي النادي الصفاقسي في صفاقس بالذات وتفوز بماتشوها معناها وبنتيجه 1-0. المونستير جمعيه قويه السنه، راهو لازم معناها ما تغزرلهاش بمنظور خير. المنظور هذا جمعيه قويه فيها برشا ركائز، من اهمهم العمري والجلاسي والوكبوتو، معناها تشوف الثلاثه جوارات هذوما بالحق احدثوا فرق كبير في الجمعيه مع مدرب كبير ومخضرم كيما جرده. لسعد جرده لهنا كيف نشوفوا السيد كيفاش رد المستير تكور، كيفاش هم لحمه، كيفاش هم تجانس، كيف اللي كيف تحب بعضها بتاع المستير، كيفاش معناها جوارات متفاهمه ببعضها. هذا كل راهو يخلي انه الجمعيه تقدم المستير. معناها نحن نشوفوا اصلا كيفاش المستير اول ما جا جرده كي حب الرئيس نتاعها يخليها تعمل ستاج. يا اخي جرده يقول له فلوس ستاج هذاك تخلص لي بها الجوارات باش يولي لامبيونس مريقله والعباد تبدا خالصه تبدا تعطي روندمون اكثر وكل شيء. تفهم لهنا اللي هذا انترنور كبير وعنده مستقبل واعد، وتفهم اللي الاتحاد المونستيري ماشي على خطى صحيحه. نجيو للترجي الرياضي التونسي. الترجي كما قلنا ماهوش ناقص تحفيز. الترجي لهنا باش يدخل يلعب على لقب، وبطبيعته الترجي عنده ثقافه الالقاب، معناه ما عندوش الرهبه في الماتشات هذوما. اما يبقى انك لازمك ما تدخلش بكثقه زايده. اش معناها؟ كيما دخلت في ماتش الشابه دخلت حاطط كل حاجه في بلاصتها، دخلت تحب تمركي من الاول وتفرض سيطرتك واسلوبك وتوقف الامور غاديك وما تخليش الجمعيه الاخرى تطمع باش ترجع عليك. لازمك تدخل بنفس الريتم ضد المستير. كيفاش تلعب ضد المستير؟
جينيرالمون التشكيله باش تكون معناها واضحه، خاطر ما عندكش خيارات كبيره. اما لهني في الخطه انت كيفاش باش تلعب فيها تنجم بوجهه نظر تاعي انا تلعب حاجتين، يا اما باش تخير تلعب الكلاسيك اللي انت مستانس بها شامبيونا كامله، اللي هي مثلا نجم نقولوا اللي معناها 4 3 2 1 والا 4 3 3 اللي هي باش ينجم يكون فيها بن شريفيه، معناها نجم نقولوا بدران واليعقوبي نجم يكونوا في اللاكس، الشتي والدربيلي توا اللي حاضرين يمين ويسار، القدام فوسيني كوليبالي الصخره، تنجم تحط معاهم كوامي بونسو والا المصراتي وقدمهم بالغيث، على اليمين وعلى اليسار ينجم يكونوا حمدو الهوني حمدو الهوني على اليسار، وعلى اليمين نتصور بن ساحه توا حسيته مترشخ اكثر من مزيان، والقدام اذا كان باش تلعب بالطريقه هذه نحبذ انه يكون بن حموده كراس حربه، الحق نتاع ربي ما نحبذش الخنيسي. والا اذا كان باش تلعب بخطه اخرى اللي هي نجم تسميها 4 4 2 والا 4 2 2 2 اللي هي باش تلعب فيها بزوز مهاجمين، اللي هي باش تكون نفس الديفونس اللي حكينا عليه، اما قدامهم كوامي بونسو بار اكزومبل والمصراتي، يولي وقتها يمين ويسار بن ساحه والهوني، وفي الاتاك تلعب زوز تاكونات واحد موخر على واحد اللي انا نحبذهم كونه يكون وترا وبن حموده، ويكون وترا موخر على بن حموده، خاطر وترا كيما نعرفوا جوار رزين على الديفونسورات الكل، وجوار ستاسيون يركح كوره ويهبط ويجري ويخلي الاسباس، وبن حموده اكتيف ورابيد ومازال عنده لونفي ويحب يماركي ويحب يظهر روحه، دوك نجموا ينجحوا مع بعضهم. هذيا هكا قراءتي انا، ان شاء الله يا ربي تكون حاجه في النوع هذايا، وتكون حاجه تمكننا من الربح وتمكننا من التتويج بالكاس هذايا. كما تشوفوا معناها حبيت الفيديو يكون هكا صغير، معناها تحليل ونقاش حول المباراة كيفاش تنجم باش تكون، ان شاء الله نتابعوها الناس الكل غدويكا. العامل زاد اللي باش ينجم يفرق اللي هو عامل الارض اللي نحن نلعبوا معناها في المونستير، لهني راهي مش باش تفرق برشا، اما شنو هي باش تفرق نفسيا. علاش تفرق نفسيا؟ كي باش نحكيو العامل الارض الجمهور ماهوش موجود، وحتى كان لما حلا قاعدين يدخلوا في البارتيات الاخرى نتاع الكوب بال100 بال150 حتى بال200 مثلا في استاد، وكي يبدا استاد يسمع كيما مثلا استادات الصغار يوليوا عندهم تاثير هذوكم ديجا. اما تحب ولا تكره عامل الارض برك ينجم هو يعطي موتيفاسيون للجوارات، يقول لك الكاس هذه في بلادنا ما تخرجش من عندنا، ونعرفوا الحافز هذا عند الجمعيات الكل. دونك هذا اللي يمكن باش يلعب في صالح مستيرة، ما الرجال الرياضي التونسي ما تعود انه يجيب بارتيات صعاب وصحاح برشا من ماتشوات كبار معناها وبعاد كلكو سوا في الافريق والا في تونس. دونك هذا نجموا نلخصوا به نحن ونقولوا اللي العامل هذا لازم نقراوه، مش يكون عامل ديسيزيف. حاجه اخرى عامل التحكيم، نتمناو ونشوفوا تحكيم نزيه، تحكيم ينصف الزوز فرق، وميمتون زاد تحكيم ما يكسرش اللعبه، على خاطر في ماتش السوبر بالحق الحكم كسر برشا اللعبه برشا مخالفات وما خليش الريتم يطلع. ماذا بينا نشوفوا تحكيم في المستوى، الحكم راهو ينجم يغلط، هو عنصر بشري ينجم يغلط معاك ولا كونترك، وذا نجموا نتفاهموه ونجموا نعذروه. سورتو نحن جماهير الترجي ما قلتوا في حقنا ديما العباد ما تشوفش ونحن ديما نعذروا. اما ان شاء الله يا ربي يكونوا حتى كان فما اخطاء حاجات ما تغيرش نتيجه المباراه. ماذا بينا نشوفوا ماتش كوره كونتر زوز احسن الجمعيات، ماذا بينا نشيخوا كوره كلكو سوا من الترجي ولا حتى من المستير، واللي يربح صح عليه. وبالطبيعه انا كمحب للترجي الرياضي التونسي نتمنى جمعيتي تربح وتكمل تهز الالقاب على روحها. على كل حال ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم وعجبكم الفيديو، نستنى كومنتاتكم، وغدوه ان شاء الله بحول الله كان عشنا نعملوا فيديو بعد الماتش ونحتفلوا به بالترجي الرياضي التونسي بحول الله. على كل حال نستنيكم ان شاء الله بعد فيديو غدويكا ونتقابلوا بحول الله.